شو كرودي مدبرس أكثر مني؟ خيي بنتي ناطرة بابا نويل، ناطرة ناطرة وما اجى. ليه ما اجى؟ كان علقان بعجقة على جسر الفيات. على سيرة الجسور، على أي جسر سهران أنت على راس السنة؟ على حسب وين سائق، جسر ضبية، جسر الدورة، جسر الفيات، حسب. ليه ما بتسهر على جسر بيروت؟ منيح. هلا أنا بحب العجقة بس مش هالقد. أنت وين سهران؟ أنا على الفرش يا أخي. والله أحلى شيء بيقولوا فرشة وما فرشة، بيضحكوا على الواحد. أحلى شيء فرشة، أحلى شيء رواق. أي رواق؟ عجقة عندي. عجقة على الفرشة؟ لك إيه؟ أنا ومرتي ومرت عمي وعمي وأمي وبيي والولاد. أف أف أف، هول كلهم سهرانين عندك على الفرشة؟ نايمين عنا بالفرشة. نايمين؟ ليش؟ اجوا ليعيدونا بالميلاد ولبسوا. طب يروحوا ويرجعوا. ما فيهم، ما هني مشيوا من جوني ايلول الماضي، وصلوا لعنا هلا على الاشرفيه. فصفوا اذا بده يروحوا ويرجعوا بيعيدونا برمضان. عرفت كيف؟ مش معقول، يعني بالسعودية بتشتي مرة واحدة كل 20 سنة، بتشتي مرة، عاملين صرف صحي على المي. يمكن عنا مش مفكرين انه بتشتي او شيء، لك في جور اكثر ما في عالم. لا ولا بلا.